هي الفكره انك بتبقي موجوعه بعد الانفصال من الشخص اللي كنت مرتبطه بيه، مش بس عشان فقدت الشخص، لا ده انت فقدت الشخص، فقدتي المشاعر وفقدتي الاكسبكتيشن، توقعات من العلاقه دي، والطموحات اللي كانت ممكن واقفه على العلاقه دي. لكن المشكله ان مخنا بيعمل ايه؟ بيختزل كل ده في الشخص. فانت مش موجوعه عشان الشخص، انت موجوعه اكتر عشان المشاعر وعشان الطموحات اللي انت كنت متوقعه انها دلوقتي اصبح دماغك بتقول لك انها مرتبطه بالشخص ده، فانا خسرت الشخص ده فخسرت كل الحاجات دي، وكاني مش هعيشها معاه، مش هعيش الحياه الحلوه دي غير معاه، والكلام ده مش مظبوط خالص. فحتى لو في حد تاني بديل، انت متخيله ان الجزء الحلو اللي انت ما دقتهوش غير مع ده مش موجود غير معاه. فانت موجوعه دلوقتي عشان انت فقدتي حاجات تانية، مش عشان الشخص، انت بتقولي الشخص اصلا مش مناسب. فانت موجوعه عشان فقد المشاعر، وعشان الطموحات اللي انت كنت متوقعه ان دماغك ربطاها بالشخص ده. وفي فيديو قريب هينزل فيه شرح اكتر للموضوع ده بالظبط.